إلى كل صديق جمعتني به أيام حلوة وجميلة، لن أنسى تلك الأيام وسأظل أذكرك بكل خير. أنت من الأشخاص المحفورين في ذاكرتي، وأنت من يسكن في قلبي يا أغلى أصدقائي. إن فرقتنا الأيام وتباعدت الأجساد، فإن في الصدر قلب ينبض بك ويحيا بذكرك. يا ربي بعلمك أحببت هذا الرفيق، فبرحمتك وسع له كل طريق، ونجه من كل هم وضيق. ملأ الله قلبك بالأنوار، وحفظك من الأخطار، وأسعدك ما دام الليل والنهار، وجعل حياتك حياة الصالحين الأبرار. غمرك الله بالسعادة، ورطب لسانك بالشهادة، وحبب فيك خلقه، وسخر لك عباده، وجعل خير عمرك آخرة، وخير عملك خواتمة، وخير أيامك يوم لقائه. جعلك الله ممن يناديهم المنادي يوم القيامة، لكم النعيم سرمدا، تحيون ولا تموتون أبدا، تصحون ولا تمرضون أبدا، تنعمون ولا تبتئسون أبدا، يحل عليكم رضوان ربكم ولا يسخط عليكم أبدا، ولا يسخط عليكم أبدا.